السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة اكسترا فوت. في هذه الحلقة نهضروا فيها على الماتش ديال البارح اللي تلعب فيه الماتش ديال المنتخب الوطني المغربي اللي لعب مع فريق المنتخب ديال افريقيا الوسطى برسم اقصائيه ديال كاس افريقيا اللي غتنظمها المغرب في 2025، يعني العام الجاي، الصيف ديال العام الجاي. المنتخب ديالنا اللي لعب البارح في وجده، في ال terrain ديال وجده مع المنتخب افريقيا الوسطى. غنشوفوا الايجابيات ديال الماتش والسلبيات، واخا كاين ايجابيات بزاف على السلبيات قلال، باستثناء جوج حالات او ثلاثة. ديال التشكيلة ولا ديال ديال اللائحة الاولية، ومن تستدعى اللاعبين، كاين شي لاعبين مصابين، كاين شي لاعبين ما جاوش، وكاين شي باغي يجرب لعابه جداد، منهم حركاس، جمال حركاس لاعب فريق الوداد البيضاوي، وتنادى مؤخرا في اخر لحظة على بالعامري اللي لاعب فريق الرجاء البيضاوي، يعني لاعب ظهير ايسر يعني الطريوه. يعني الحركاس، اول حاجة حركاس كان كيلعب قبل في الرجاء وما تناداش عليه، كان كيلعب في niveau عالي في عصبه ديال الابطال، وكان كيلعب في الكاف ومن هنا وفي البطولة وكاس العرش، وكان في مستوى عالي وما تناداش عليه. علاش؟ حيت كان بدانا كيتسائل علاش كتنادى عليه دابا وما عليه قبل، حيت كان عندنا الخالف، كاين اكرد، كاين سايس، كاين الياميق، يعني الياميق كان في الحالة الجاهزيه ديال دابا ما يتناداش على حركاس، وما يتناداش على عبقار، وما يتناداش على عبد الحميد، يعني وكان اليامق دابا حيت هما في الاولي ديال الركراكي في الدين ديالو كاين سايس اليامق، وبانونا صافي ما بقاش كيلعب بداك ال niveau ديالو المعهود. يعني اللعاب الاول ديالو هو اكرد، نايف اكرد محدا غيتلعب، حيت دابا سايس اعلن على الاعتزال ديالو، ولكن الا وانا كنظن الا سايس قلب على فرقه ولعب مزيان تقاتل في هذا العام يقدر يرجع وليد الركراكي بدون استثناء، حيت دابا عندنا واحد المشكل عويص، هو شكون اللي غيلعب حدا نايف اكرد؟ شادي رياض موعد، هذا هو اللي غيقدر يلعب حداه، ودابا كل مرة وليد كيجرب، كل ماتش كيجرب واحد حدا نايف اكرد. ودابا شفنا في الماتش ديال اليوم اكرد خرج اصابه موعد، يعني خاصنا نقلبوا على بديل ديال اكرد، يعني لا قدر الله وخرج لك اكرد، يعني انت اصلا ما غتلعبش بجوج défenseur ات حدا بعضياتهم موالفينش، يعني خاصنا يكونوا موالفين حدا بعضياتهم باش في كاس افريقيا نكونوا مطمئنين عليهم. هذه اول حاجة. جمال حركاس نادى عليه وخدا الرسمي ديالو في اول لقاء، يعني وخا كاين عبقار كان في remplaçant، يعني في الذهن ديالنا غيبدا بعبقار كما بدا مع الماتش في الماتش ديال الغابون والماتش ديال ليسوتو، بدا بهم باش يبين ان متجانسين مع بعضياتهم. دابا بدا بحركاس وخلاه الماتش كامل. الحاجة المزيانه في حركاس انه كيعرف يلعب برجليه، كيخرج كره خفيف، ما كيطيحش في l'hors-jeu، وكيلعب بعقلو، واهم حاجة انه مغربي ويلعب في المغرب، يعني ما غاديش يلعب في دولة اخرى غريبة عليه. يعني terrain ات معروفين، خصوصا terrain ديال وجده واللي كبر فيها انه ما عارفو، وال terrain الاخرين ما يكونوا عارفينهم، يعني اللعاب ديال المغاربة. ندوزو للشق الثاني، حيدنا حركاس، ندوزو للشق الثاني ديال اخر لحظة. تنادى على بالعامري. علاش تنادى عليه؟ حيت نصير مزراوي والله اعلم، العلم عند الله، قال موعد صيفط لهم certificat médical انني موعد، ما لعبش deuxième mi-temps ديال مانشستر يونايتد اللي لعبوها، لعب مع استون فيلا، لعب غير mi-temps 45 دقيقة ما بين الشوطين تشونجا، وقال لك عنده اصابه، فهمت الاصابة فين؟ واش في الظهر، في الفخذ، في الرجل، في اليد، ما عرفناش الاصابة فين بالضبط، وما عطاوش المدة ديالها فين. يعني انا في العلم ديالي في الدين ديالي والله اعلم والعلم عند الله، تقدر تسالي واحد جوج سيمانات ديال date فيفا ديال المنتخبات يبان لك بسلاوي لاعب مع مانشستر، والله اعلم. تقطع هاد الحاجز، عندك اصابه. موعات هادي صيفطتي certificat médical، قبل منها كنتي في الحج ما بغيتيش تلعب. دابا اللي كنعرف انا اللائحة ملي كتحط كتبتي سميت اللاعب، خاصك تعرف انه واش باغي يلعب ولا ما باغيش يلعب. صافي كتبتي سميتو انك فاضي عليه باش يلعب. وانا كنظن كيما حكيم زياش كيما السي المزراوي، والله اعلم، العلم عند الله، هادشي كل مرة كنقولها، ما باغينش يلعبوا مع المنتخب في هاد الاثناء، ماشي ديما، غير في هاد الاثناء. يعني ما حنا عارفين ريوسنا، مأهلين، حيت حنا المنظمين عارفين ريوسنا مأهلين. علاش هما غيبقاو يجيو يلعبوا ويتمحنوا باش يقدروا يتبليساو كاع وما يلعبوش مع فراقيهم، واخا واحد ما كيلعبش واحد كيلعب، وما يضمنوش الرسمي ديالهم، وباقي عندهم ماتشات. يعني حتى في كاس افريقيا في الجد عاد هما يلعبوا. هادشي اللي كيتقال والله اعلم. يعني واخا وليد قالك كيجرب هاد اللعاب ويجرب هاد اللعاب ويشوف هنا ويشوف هنا ويدخل لنا اللعاب اللي باغيين حنا اللي كنتناداو عليهم، بحال كنقولوا بغينا بالعامري، بغينا défenseur بالبطوله، بغينا جيبوا لنا رحيم، تيجيبهم ليك. ولكن في اللائحة اللي غتنادي عليها في كاس افريقيا شوف هو شنو غيدير، والله اعلم. حنا كما الشعب المغربي شاف البارح ان المنتخب بدا كيدور كره، بداو التفاهم والتجانس وبدا تنوصل ال poteau، واخا شي واحد الفئة تقول لك مع افريقيا الوسطى منتخب ضعيف، ولا جزر القمر ضربت تونس في تيرانها في رادس ضرباتها ب1-0. راه شي فراقي راه بلا ما نسميهم راه كيوحلوا لشي فراقي كبار، موريتانيا مع مصر راه واحلين. عندك واخا الجزائر ربحات في طوغو، ولكن في الماتشات المصيريه راه كيوحلوا. يعني الماتشات الساهلين كنقولوا حنا ساهلين كنوحلوا، بحال ليسوتو اللي لعبنا معاه ودي قلنا غنعمرو راه ربحنا ب1 والطاقة مع 93. الفرق الساهلين ما عمرنا ما نقولوا لا هادي صعيبة لا هادي ساهله، اللي طاحت في المقله غتقلع كما كنقولوا، اللي جا بسم الله، كي صعيبة كي ساهله. ما عندناش حنا الصعيب ولا الساهل، حنا اصلا في الموقع المرتبة الاولى، يعني في راس المجموعات راه غنطيحوها مع الساهلين في المتوسطين، ما غاديش نطيحو مع الصعاب. حنا في رؤوس ديال المجموعات، الصعاب غنجيهم في الاخر في الربع ولا في ال demi، اما في الساهلين هما اللي نطيحو معاهم، لا يرجعوا لك اللور ويضربوا لك ال contre، يوليو عندك الفرفارات قدام، يعني خاصك تحد منهم. ما بغيتش نطول في الفيديو بزاف باش نوصل واحد المعلومات مهمة، حيت المعلومات اللي انا في راسي و déjà شحفت بحيت ما بقيتش باغي كاع ندير فيديوهات على هادشي ولا المنتخب ولا من نيامه، كنقولوا من نيامه الزاكي الكراكي وخليل وزيد، ودابا الكراكي رونالد تا هو دخل وغيريتس، شحفت على قبل هذاك ال poste ديال الطروه. علاش حنا ما كنجيبوش الطروه كلاسيكي؟ شوف من ايامات الزاكي زيد على غيريتس كان كنعديو بسليماني، مرة رونالد جا حتى جاب حكيمي ولا كيلعبوا طروه، مرات كنلعبوا منديل ودايره جوج، جا من مشى رونالد جبنا الكراكي ولا كيلعب لي مزراوي كيبدا يكولي بي حكا ما عندناش طروه، الحجة ما عندناش طريوات مزيان. من ايامات الحضرية ما بقيناش شفنا طروه، لا عندنا طروات، حنا كنغمضوا عينينا. بز بغا يلعب مزراوي طروه، بغا يدخلو في الماتش كيلعبوا طروه، يلعبوا ال milieu، يلعبوا 10 كاع، يلعبوا كاع القدام، بغا يدخلو، بغا يدخل زياش ومزراوي، يدخل حكيمي، بغا يدخلهم في ماتش واحد. لا خصنا يتريح، اجيب عيط ليه ولكن يريح، كيما بنادم شحال من واحد كيريح. الانجليز راه عندهم ما السميات ولكن راه كيريحوا، خصك دابا تريح تثبت شوية باش تعرف انك راه كاين واحد احسن منك راه كيعطي، باش تعرف انك واخا تجي المنتخب راه ماشي المنتخب راه تجيك vacances غتلعب 90 دقيقة وتمشي في حالك. راه جاي البلاد واخا passeport ماشي هو راه غتفرح شعب، بغا تجي ما تجيش، صيفط certificat médical من موعد ما تجيش كما كديروا ديما، ما تجيش خايف على راسك ما تجيش. عندك لاعب واحد فين ما عيطتي ليه كيجي، عيطتي ليه في المغرب يجي، خارج المغرب يجي، مع 12 في افريقيا في الصهد يجي، في في الاولمبياد يجي، الشبان يجي، تلعبوا كاع، يجي يعيط لي الدكيك في المنتخب ديال الصالات ويجي، ما عندوش مشكل يلعب مع باري. ها البارح يجيك، اليوم يجيك واجد ويعطيك، ماشي كيبدا يتهاون يقول لك انا عيان، يعطيك. حكيمي capitaine équipe دابا، ما يقدرش يحيد عليه شي واحد. وانا مني شفتو في الاولمبياد شاد زمام الامور، اللعابه فاهمين وضاحكين وناشطين، ماشي تجيني بيلانتي ماركي واحد جا بغا يدخل، لا الماركي الثاني. والمدرب تاعو كيلعب علم علم، راه انت الاول خاصك تماركي. قال لا ما خصنيش ندصرو، حيت حنا عارفين دايزين وعارفين حنا لاعبين مع فراقي ساهلين وفي بلادنا. عطيتي بيلانتي دخلتي في الماتش صافي، لعبتيها بيشنيت وزعما راه مولف نضرب بيلانتي. وفي الثاني علاش نضرب انا كوفرات، انا كورنينات، انا واللعب تبني عليا انا باش انا نبان في التصويره انا غنسونطريها من تما. لعب باين بسال، لعب لباس بحال شي كاميله كتصاوبها ديما ولات باسله، ولات كل نهار كناكلها يعني صافي. واش كنشوفها تنقول لك واش ما كاينش شي حاجة اخرى تكال، يعني بحال هكا. يعني ال défaut ديالنا يعني المنتخب راه ولا كيلعب مع بعضياتو. دابا شفنا حنا l'attaque خدام، défense ما خدامش، باش كنبريكي كل مرة كتبريكولي بواحد واحد هذا الشكل، ولكن في اللائحة غادي كاس افريقيا غتعيط، والله اعلم تعيط عليهم ولا ما تعيطش عليهم. واش غتبقى كما قال في الندوة الصحفية، قال لهم انا بن صغير واخا عنده 18 عام غيلعب، اما يقدر يلعب معايا انا ولا يلعب مع شي واحد اخر، يعني يقدر هو يبقى يقدر ما يمشي. هادشي حيت مبهم، يعني ما عطيناش واحد good، يعني شنو كاين. يخرج معنا good يقول لنا اشنو واقع بالضبط صافي، حنا باش نفهمو، ما نبقاوش هنايا مستغفلين غير حالين تفهمنا في التلفاز وكنشوفو كره غاده وحنا تابعينها. يعني الكره راه سياسة غاده، شنو كيتقال من وراء الستار، يعني علاش هاد الجوج ما جاوش، واش مواعتين، علاش بونو خرج مواعتو كانت خرج مواعتي، واش مواعتين، خاصنا نفهمو يعني كاين شي حاجة، واش ال vestiaire مزيان ما مزيانش، شي لعابه ما كيتعيطوش عليهم نهائيا كيتمسحوا بال gomme، علاش؟ شفنا دياز مع الجمهور في المنصة كيتفرج، وخا blessé جا باش يساند المنتخب، اللي بليسين علاش ما جاوش باش يساندو تاهم المنتخب، علاش ما يجوش؟ هيك وقفه، يعني التوقف الدولي كلشي ما مريح، اش تبقاو ديرو تما؟ يعني كاين شي حاجة حنا ما بغيناش ندخل في التفاصيل، بغينا حنا على فران المنتخب واش غادي في الطريق الصحيح ولا غير هادو غير كراكيز كيسكتونا بهم، بما جا وقت الفعل وقت الاستعراض دخلوا لينا صحاب الحال لا يفقسونا كما فقسونا مع جنوب افريقيا. وخاص ننوه ونقول واحد الكلمة، ال11 اللي غيكونوا لاعبين بغينا 11 يكونوا احسن منهم، ماشي غير نعمروا بهم اللائحة، حيت غادي كاس افريقيا تنظم ماشي في دولة اخرى، نهضموا في بلادنا. حشومه انك تنظم تظاهرة افريقية وما ديهاش، يعني وحشومه انك احسن بلد عربي وبلد افريقي، منتخب عربي ومنتخب افريقي، ونقدر نقولوا من احسن المنتخبات العالمية دابا في التصنيف، وما عندناش تيتا، يعني حشومه عيب. وهادشي كامل عندنا اكاديمية محمد السادس، البنية التحتية، التيرانات، اللعابه على برا، المدرب، الفلوس، وما نديروش تيتا، حشومه. حنا بغينا تعيط على زياش، تعيط على النيبت، تعيط على تا الغريسي، تعيط تجيب لينا تا فراس، ما عندناش مشكل، ما عندناش حنا مشكل في هادشي. تلعبوا كاملين، تماركيوها بيديكم، تماركيوها بالحكم، ما عندناش هنا مشكل. حنا بغينا غير نشوفوا عتيتا كاس افريقيا، ونشوفوا كيتلعبوا مزيان، كيما بغينا الاداء، ما بغيناش الاداء ولا كيما كتقول، حنا بغينا التيتا. صافي، حيت هادشي ملينا من طياب الخواطر. حكا هادي دابا واخا هادو لاعبين في هاد la date FIFA، جوج ماتشات الفرق الوسطى، ما ماتشات جايين يبان لك الاخرين جاو titulaires.